من المطبخ التلمساني العريق جبت لكم الكسكس بالتفايه. ماشي غير مدينة تلمسان اللي يديروه، تقريبا كامل الغرب الجزائري طيبوه، surtout في المناسبات والفرح. و bien sûr باش الكسكس نتاعي ينجح لي دائما نخدم بكسكس ماما اللي la gamme نتاعها متنوعة وتحصل على لقب افضل منتج عند الجزائريين في 2022. نصيبوا فيه الخشين، المتوسط ورقيق، واللي يبغى الاكل الصحي كاين اللي بالقمح الكامل وكاين اللي بالشعير، وانا اليوم غادي نخدم بالخشين خاطر طعام بالتفايه يجي خير به. شمخت الطعام وصفيته، درت له شوية زيت باش ما يتعجنش وخليته يتشرب. نجيب حبه بصله كبيرة ونقطعها، وهنا هذا الطعام يقبل البصل. نحط الطريفات نتاع اللحم ولا الدجاج، وهي في الصح هذا الطعام يجي خير باللحم. نزيد البصل ونتبل بالملح، الفلفل، الكركم، العكريس، سكنجبير، عود قرفه وشوية زبدة، ما نكترش parce que كيما تعرفوا اللحم الغلمي ميدم. نقلي شوية باش اللحم يتشرب شوية دوك les épices، ونزيد الحمص وطوماطيسه صحيحه. نمرق بالماء حامي ونبلع الكوكوطه 45 دقيقة باش اللحم يطيب لي غاية. وفي التفايه واللي هي بصل وزبيب معسلين، نحتاج حبه بصل كبيرة، الزبيب، ونتبل بالملح، الفلفل، الكركم والقرفه غبرة. ندير شوية زيت ونغطي كلشي بالماء، نزيد السكر ونحط المرميطه فوق النار باش كلشي يتعسل مليح. ودرك من بعد ما تشرب طعام نحله بين يديا باش ما يبقاوش الكواور ونحطه يفور الفوره الاولى. انا هنا نخليه 20 دقيقة ونبلع الكسكاس باش يفور لي مليح. المرقه تاعي طابت، صفيت منها اللحم وزدت عليها كاس زبيب باش يطرى ويطلق بنته. التفايه كي تقرب تنشف من بعدش عليها، نبقى نحرك فيها ونعاود حتى تتكرمل وتتعسل، ونسمها بقطيرات مزهر ونطفي عليها. هنايا طعام فار الفوره الاولى، نملحه وندير له غير شوية زبدة باش نحافظ برك على الحبات متفرقين، ونبخه بالماء. وهنايا كل 250 غرام نتاع طعام يقابلها كاس ماء. نخليه يتشرب و entre-temps نقلي كمشه لوز، ومن بعد نولي للطعام نحله ونديره يفور بفوره الزوجة مده 20 دقيقة واحدة اخرى. اللحم حمرته في الكوشة، المرقه صفيتها من الزبيب والبصل والحمص، نرش رشه قرفه على هذا ال mélange، وهذا هو الوجه نتاع الطعام. ندهن الطعام من بعد ما فار الفوره الزوجة، وهنا راه طري يرطب وكل حبه وحدها. surtout نحط الطعام في الطبسي نتاعي وشوفوا كي راه معاود bien comme il faut. نسقيه بالمرقه وما نغرقاش بزاف، ونحط عليه الوجه اللي بالبصل والزبيب والحمص. نحط طريفات اللحم في النص وندير التفايه صاير داير على الطبسي، نرش رشه لوز، وكان هذا هو الطعام بالتفايه التلمساني. يا سلام على الزين والبنه. يلا ناس تلمسان عطونا رايكم. À la prochaine.